Bonsoir les économistes, j'espère que vous allez bien et je vous souhaite une bonne continuation إن شاء الله. نلتقي في فيديو جديد حول تصحيح امتحان ديال المحمدية. وصلنا في هذا الفيديو اكزرسيس الثاني، يعني اللي ما تفرج في التصحيح ديال الاكزرسيس الأول حاول يتفرج فيه، راه فيه دو كيستيون تري امبورطون وشرحت بزاف ديال لي زانفورماسيون في الكور، يعني غتستافدوا منهم ان شاء الله. دونك غنحاول نحطو لكم في الصندوق الوصف باش ما تحلوا في الريشيرش ديالو. دونك غنواصلوا ليكزرسيس الثاني. عطانا واحد لابليكاسيون ياك كيمشي من R3 فير R2 ديفيني باغ F. هذاك الشيء. الكيستيون الاول قال لنا montrer que F est une application linéaire. Ou la question 2, déterminer le cœur et l'image. Et la question 3, F et l'isomorphisme, pouvez-on prévoir ce résultat? Donc, on va نجاوب على هاد لي 3 questions ونعطي اشنا هي الفكرة اللي بغا يوصلنا هاد ليكزرسيس. حيتاش دابا كل اكزرسيس في المات عبارة عن فكرة، سي اون ايدي، يعني الا فهمتي هذاك ليدي دونك راه ديتي شي حاجة في ليكزرسيس. اما الا فهمتي غير الحساب راه الحساب واحد النهار غتنساه. دونك نواصلو التصحيح ديالنا. دونك هذا هو لا كيسيون ديالنا. لا كيسيون ديالنا عطانا واحد لابليكاسيون وقال لك مونطري ان هاد لابليكاسيون اي لينيير ياك. دونك باش نمونطري واحد لابليكاسيون توجور واش لينيير ولا ماشي لينيير، يعني عندنا واحد لابليكاسيون جي نسميها جي ياك، كيمشي واحد ليسباس او فير واحد ليسباس اف ياك، اسوسي واحد او اون ايماج جو دي ياك. كنقولو اي لينيير ياك سي الا هزينا فيكتور اي مع في كاينين في ليسباس ديالنا ديبار ياك، وهزينا واحد سكالير كيما بغا يكون كاين في كا، هاد كا اما يكون ار ولا سي تلك ان جي ديال اي بلس لاندا فوا في كتساوي جي دو اي بلس لاندا جي دو في. دونك إلا مونطريتي أن جي دو اي بلس لاندا في كتساوي جي دو اي بلس لاندا جي دو في، ديريكتومون أنك تقول أن لابليكاسيون جي اي لينيير. دونك في الحالة ديالنا أن اي راه هي هاد الفيكتور كاملة، و في غتساوي بحال هادي ويني غتساوي اكس بريم يكريك بريم زد بريم. دونك غنجاوبو على لا كيستيون ديالنا. غناخدو واحد او اللي غتساوي اكس يكريك زد او ياك، وغناخد واحد في اللي غتسمى اكس بريم يكريك بريم زد بريم ابارتينا ار 3. هذا هو ليسباس ديالنا، ليسباس ديبار هو ار 3 ياك. اي لاندا كاين في كا، سوا يكون ار ولا سي. تلكو اش غنمونطريو؟ خاصنا نمونطريو ان اف دو او بلس لاندا في كتساوي اف دو او بلس لاندا اف دو في. خاصنا نمونطريو هادي، هذا هو لا كيسيون دابا اللي غنمونطريو هو هذا. دونك غنحسب اول حاجه غنحسب هادي ديال الداخل وفين ندير لها ليماج ديالها. دونك اي بلس لاندا في اي هو اكس يكريك زد بلس لاندا اكس بريم يكريك بريم زد بريم كتساوي كوا، يعني غنضرب
لاندا في الداخل ومن بعد واحد الفيكتور اكس ياك ايكغيك زد بلس غنضرب في لاندا اكس بريم لاندا ايكغيك بريم لاندا زد بريم صافي ياك تري سامبل. دونك كنجمع لي فيكتور بجوج. باش تجمع دو فيكتور جوج كتجمع الكومبوزون الاول ديال الفيكتور الاولى زائد الكومبوزون الاول ديال الفيكتور الثانيه يعني اكس بلس لاندا اكس ياك ايكغيك بلس لاندا ايكغيك بريم هناك اكس بريم ياك زد بلس لاندا زد بريم. دونك هذا هو او بلس لاندا في كتساوي هادي. دونك دابا غندير اف ديالها. دونك اف ديال او بلس لاندا في كتساوي اف ديال هادي ياك اكس بلس لاندا اكس بريم y بلس لاندا y بريم زد بلس لاندا زد بريم. دونك الا شتي معايا هنا شحال هو اكس ديالنا جديد. دونك اكس ديالنا الجديد هو هذا y جديد ديالنا هو هذا زد جديد ديالنا هو هذا صافي. دونك غتمشي لابليكاسيون ديالك. هذا هو لابليكاسيون ديالنا ان عندنا اف دو اكس يكغيك زد كتساوي هادي وغتمشي هاد ديال اف دو اي بلس لاندا في البلاصه الا لقيتي اكس هنا غتعوضها بهاد لا فالور هادي لحقاش اكس الجديده ديالنا هي هادي و ايكغيك جديده هي هادي وزد جديده هي هادي. دونك البلاصه فين لقيتي اكس هنا غتعوضها بهاد العلاقه ياك ايكغيك تعوضها بهاد زد تعوضها بهاد. دونك غنشوفو كيفاش تما عندنا اكس بلس ايكغيك اكس ديالنا الجديد هو هذا اكس بلس لاندا اكس بريم بلس ايكغيك ايكغيك شحال تساوي هي ايكغيك بلس لاندا ايكغيك بريم ياك وعندنا اكس جديد ديالنا هو اكس بلس لاندا اكس بريم لاندا بلس زد هو هذا بلس زد هو زد بلس لاندا زد بريم ياك صافي راه ما عندنا حتى مشكل. دونك نكملو الحساب ديالنا يعني خاصنا نحاول نخرجو هادي. هذا هو لا كيسيون ديالي نحاول نخرج هادي. دونك الا مشيتي معايا هنا غنحسب اكس بلس ايكغيك غنجمع اللي فيهم اللي ما فيهمش بريم واللي فيهم بريم بوحدهم غنعمل بلاندا لحقاش نضرب في لاندا نضرب في لاندا اكس بريم زائد ايكغيك بريم صافي. وهنا اكس زائد زد ونعمل بلاندا تعطينا اكس بريم بلس ايكغيك بريم يعني جمعت هادوك اللي فيهم بريم بوحدهم وهادوك اللي ما فيهم بريم بوحدهم. دونك غتساوي ياك غتعطينا اكس بلس ايكغيك بلس زد ياك فكنا هاد لي فيكتور بجوج تعطينا لاندا دو اكس بريم بلس ايكغيك بريم بلس هنا ماشي بلس غير فاصله لاندا اكس بريم ايكغيك بريم صافي. غنعملو بواحد لاندا هنا لحقاش مضروبه في لاندا بلس ايكغيك بلس ايكغيك اكس بلس ايكغيك اكس بلس زد ياك بلس لاندا اكس بريم بلس ايكغيك بريم اكس بريم بلس زد بريم. هنا راه عندنا الزد هنا اللي عندنا سمحولي راه الزد اللي كاين هنا صافي. الا شفتو معايا هنا راه هادي هي اف ديالنا اف دو اكس ايكغيك سي وشتي معايا هادي راه هي اف دو اكس بريم ايكغيك بريم زد بريم. دونك كتساوي ياك دونك كتساوي اف دو او هادي راه او خليتها في الاول او بلس لاندا اف دو في. دونك هادشي كلشي غادي يعطينا ان اف اي لينيير. هذا هو لابليكاسيون لينيير. دابا ننتقلوا لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 هو ديتيرميني لو كور دو اف مع ليماج دو اف. دونك لو كور دو اف هو نوايو ونوايو بار ديفينيسيون هو واحد سو اسباس فيكتوريال ديال الاسباس الكبير ديال اللي عندنا.
الكور دو اف هما لي فيكتور ياك كتكتبو على شكل اكس ايكغيك ياك زد. علاش اكس ايكغيك زد؟ لحقاش عندنا ار 3 فيه 3 لي فاريابل تيل كو ان اف او ديالو كتساوي زيرو. زيرو دو كوا دو ار 2 لحقاش عندنا لابليكاسيون كيمشي من ار 3 ياك فير ار 2 لحقاش لي زيماج كيساوي ار 2. شنو هو المعنى ديال زيرو؟ زيرو صافي. هذا هو بار ديفينيسيون ديال الكور. ديفينيسيون ديال الكور هما لي فيكتور اكس ايكغيك زد اللي كيتحققوا ان الصوره ديالهم بار هاد لابليكاسيون هذا كيساوي الزيرو. زيرو دو ار 2 صافي. هذا هو الكور. وكيفاش كنديرو باش نحسبوا الكور؟ كنديرو سوا ياك اي اكس ايكغيك زد كيساوي ار 3 تيل كو خصنا نحسبو ان اف ديال او كتساوي زيرو دو ار. دونك اف ديال او كتساوي اف نعوض اكس ايكغيك زد نعوض او كتساوي زيرو دو ار 2 اللي هي زيرو زيرو. غنعوض لابليكاسيون ديالي التعريف ديالو هو اكس بلس ايكغيك ياك الديفينيسيون ديال التعريف ديالي اكس بلس زد صافي وكتساوي زيرو زيرو. سي كلير. دونك اش كتعطينا هادشي؟ غادي يعطينا ان اكس بلس ايكغيك كتساوي زيرو اكس بلس زد كتساوي زيرو. دونك كتعطينا واحد السيستيم اكس بلس ايكغيك كتساوي زيرو اكس بلس زد تعطينا زيرو ياك. غنحددو دابا ايكغيك بدالة اكس زد بدالة اكس. ايكغيك كتساوي موان اكس زد كتساوي موان اكس. سي كلير. دونك حنا دابا غنمشيو نشوفو غنمشيو نعوضو هاد ايكغيك زد في الفيكتور ديالنا او. دونك او كتساوي اكس ايكغيك زد. غنحاول نعوض ايكغيك بالقيمه ديالو زد بالقيمه ديالو اكس موان اكس ياك موان اكس. ونعمل باكس بحال الفيكتور مضروبه في اكس ياك. سكالير واحد ناقص واحد ناقص واحد. سي كلير راه باين. غنعملها غير باكس. دونك الكور ديال اف ديالنا هو الفيكت ديال هاد الفيكتور هادي. هاد الفيكتور واحد ناقص واحد ناقص واحد. هاد الفيكتور اما نكتبوها هكا ولا نكتبوها عموديا بحال بحال ما كاين حتى مشكل. افقيا ولا عموديا واحد ناقص واحد ناقص واحد. سي كلير. هذا هو الكور ديال اف. دابا غنمشيو نحسبو ليماج. باش تحسب ليماج اول حاجه باش تحسب هاد ليماج الا حسبتي الكور حاول تشوف عدد الديمونسيون ديال هاد ليماج. دونك غنستعملو ديك التيوريم ديال غون. تيوريم دو غون هذاك باش نحددو الديمونسيون ديال ليماج. الديمونسيون ديال ليسباس ديالنا اللي هو ار 3 كتساوي الديمونسيون ديال الكور زائد الديمونسيون ديال ليماج. هذه كتسمى تيوريم دو غون صافي. تيوريم دو غون الا مشينا عوضنا هنا الديمونسيون ديال ار 3 هو 3 كتساوي الديمونسيون ديال الكور. شحال من فيكتور كاينه في الكور؟ هي وحده بلس الديمونسيون ديال ليماج. ديمونسيون ديال ليماج ليماج دو اف ياك ليماج دو اف كتساوي جوج. دونك الا مشيتي حسبتي ليماج دو اف خاصك تلقى دو فيكتور. دونك غنمشي نحددو دابا ليماج. باش نحدد هاد ليماج يعني غنمشي نحسب هو في 1 الفيكتور الاولى ديال ليماج هي هادي. غنحسب ليماج ديال واحد زيرو زيرو ياك. غنحسب هاد الصوره هادي. الا مشيتي اكس بلس ايكغيك يعني اكس هو واحد بلس ايكغيك هي زيرو ياك. اكس بلس زد
إكس هو واحد، هو إكس بلس زيرو، الزيد هو زيرو، صافي تعطينا واحد واحد. في جوج هو اف دو زيرو واحد، ديك ديال لا باز كانونيك، صافي يعني زيرو إكس هو زيرو، زيرو بلس إكغيك هو واحد يساوي، راه كنعوض غير في لابليكاسيون، واش كنعوض لابليكاسيون ديال الأول، صافي هو زيرو كتعطينا واحد زيرو. بما أن في أن و في دو ياك، بما أن في أن و في دو سون linéairement indépendant، علاش انديبوندون؟ يعني ما كاينش حتى علاقه بيناتهم، ميمكنش هادي تكتبها اون فونكسيون ديال الاخرى. دونك اش غتعطينا هادشي؟ غادي يعطينا ان ليماج ديال لابليكاسيون ديالنا اف، يعني ان الفيكت ديال هاد جوج لي فيكتور في 1 و في 2 راه انكلوي دون ليماج ياك، و الديمونسيون ديال ليماج راه حسبنا لقينا فيه جوج، و الديمونسيون ديال هاد الفيكت هذا كيساوي جوج. دونك الديمونسيون ديالي كيساوي جوج مع الديمونسيون ديالي كيساوي جوج، ديريكتومون ان غادي يعطينا لنا ليماج دي اف راه كتساوي هادي. دونك ليماج دو اف راه كتساوي الفيكت ديال في 1 مع في 2. سي كلير؟ هذا هو لا ريبونس ديالنا. دونك غنتقلوا لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 كيقول لك ان اف est un isomorphisme. واش f est un isomorphisme. Pouvez en prévoir ce résultat. دونك غنشوفوا بعدا شنو هو الجواب ديال لا كيسيون، واش هاد اف ايزومورفيزم ولا لا. دونك لا كيسيون 3، دونك غنشوفوا واش اف est un isomorphisme. التعريف ديال الايزومورفيزم بعدا، شنو هو التعريف ديال الايزومورفيزم؟ ياك الا عندنا واحد لابليكاسيون اف بيجيكتيف سي، عندنا اف بيجيكتيف و اف لينيير، ابليكاسيون لينيير، ديريكتومون ان غنقولوا ان اف اي ايزومورفيزم. دونك الا مشينا طبقنا هادشي في ليكزارسيس ديالنا، اف راه عندنا لينيير جبناه في الكيستيون الاول، دونك اشنو خاصنا دابا؟ واش اف بيجيكتيف؟ واش اف بيجيكتيف؟ بيجيكتيف سي، ما كنكملش، سي اف اي انجيكتيف بلس سورجيكتيف، ياك كنكملش انجيكتيف مع سورجيكتيف، ياك كنقولوا ان واحد لابليكاسيون اف بيجيكتيف سي انجيكتيف بلس سورجيكتيف، هذا كيتسمى ديفينيسيون. اما عندنا دي بروبريتي. دي بروبريتي اشنو عندنا؟ الا عندك حسبتي الكور ديال لابليكاسيون ديالك ياك وكيساوي فيكتور نول، يعني واحد فيكتور نول، فيكتور ديال كيما بغا يكون عندنا دابا تما واحد فيكتور نول، سي اي سولمون سي ان اف اي انجيكتيف، صافي. الا كان عندك الكور ديال لابليكاسيون ديالك كتساوي فيكتور نول، دونك ان اف انجيكتيف. دونك الا مشيتي معايا لا كيسيون دو، حسبنا الكور ياك لقيناه ديفيرونت فيكتور نول، لقينا فيه فيكت ديال واحد الفيكتور، دونك راه ديفيرونت فيكتور نول، ديريكتومون ان غنقولوا ان اف ني با انجيكتيف. دونك الا كان غير واحد فيهم ني با انجيكتيف، ديريكتومون ان غنقولوا ناقص واحد الشرط هنا، انجيكتيف مع سورجيكتيف، دونك غنقولوا ان اف ني با بيجيكتيف، ياك الا كان اف ني با بيجيكتيف ديريكتومون ان ناقصنا واحد
كونديسيونا باش تكون ايزومورفيزم ديريكتومون ان اف ني با ايزومورفيزم. سي كلير؟ نتمنى غادي تفهموا هادشي. نيف ني با ايزومورفيزم. دونك باش تكون قالك هنا كومون بريفوار سو ريزولتا، باش تكون هاد اف ايزومورفيزم في هاد الحالة ديالنا خاصنا تكون اف انجيكتيف. الا كانت اف انجيكتيف راه اف راه سورجيكتيف بعدا سورجيكتيف لحقاش ليماج ديالها كيساوي ار 2 ياك. باش تكون ايزومورفيزم خاص تكون لابليكاسيون ديالنا اف انجيكتيف. الا كان انجيكتيف ديريكتومون ان نقول لنا اف ايزومورفيزم. ونتمناو تستافدوا معنا ان شاء الله، ونلتقي ان شاء الله في فيديو تصحيح التمرين 3 ان شاء الله في فيديو اخر. والله يوفق.